هاي مرة تانية لكل المشاهدين. فقرة بيت كمان مميزة اليوم ورح نستعرض فيها أبرز الأغاني والألبومات يلي برزت بعام 2014. البداية محلياً والألبومات هن نذكر أول شيء ألبوم الفنانة جوليا بطرس حكاية وطن، ألبوم الفنان وائل كفوري الغرام المستحيل يلي تضمن 8 أغنيات، ألبوم الفنانة نانسي عجرم، نكمل مع ألبوم إليسا حالة حب، والفنان مروان خوري والألبوم العد العكسي. بالعودة للفنانة إليسا، طبعاً برزت أغنية لو وهي من أنجح الأغاني وأنجح المسلسلات خلال شهر رمضان. خلينا نشوفها سوا. لو غمضتن عيني ومشيت لا اطلعت فيه ولا حكيت، يا ريتك ما جيت تحرم عيني غفوتك تلعب الصدفة لعبتها، يا ريتني يا ريتني يا ريتني ما كنت لحظتها. مثل الكأن عيونك صار لي بعرفها، عمر وكأني ما دقت طعم العمر، هبت مشاعر ما كنت أعرف أوصفها، غلت ما بين العتم وخيال الضجر، صعب الخيال كتير بعيون الوفا، وحده شعور الذنب شو بني، لحظة سرقني البرد من حضن الكل ودفى، عمري ندهني الوين عزتني الدنيا. أغنية لو هي من أجمل الأغاني يلي كانت بعام 2014 من كلمات وألحان الفنان الشامل مروان خوري. منكمل والمرتبة الأولى يلي حل فيديو كليب بشرة خير للفنان حسين الجسمي مع أكثر من 51 مليون مشاهد على يوتيوب، وطبعا كان هيدا الفيديو كليب من أكثر الفيديو كليبات مشاهدة على اليوتيوب. خلينا نشوفها سوا. ننتقل عالميا. فازت مغنية البوب تايلور سويفت بجائزة امرأة العام يلي بتمنحها مجلة بيلبورد المعنية بصناعة الموسيقى، لتصير أول مغنية بتفوز بهالجائزة مرتين. كما وفازت تايلور سويفت بجائزة غرامي الموسيقية للمرة السابعة، وحسب البيلبورد هوت 100 هي أفضل أغاني البوب يلي غنتها شيك إت أوف. خلينا نشوفها سوا. But
من جهة تانية تصنف أتشارن the biggest selling music artist in 2014 واحتل ألبومه X المراتب الأولى لفترة طويلة. أما the most popular songs ومن الأغاني اللي حققت نجاح كبير أغنية Happy لفارل ويليامز يلي حصدت أكثر من 530 مليون مشاهد. خلينا نشوفها سوا. حسب البيلبورد هوت 100 شارت The Top 5 Female Artists ل 2014 بالمرتبة الخامسة أريانا جراندي، بالمرتبة الرابعة إيجي أزاليا، بالمرتبة الثالثة تايلور سويفت، بالمرتبة الثانية بيونسي، أما المرتبة الأولى فاحتلتها كيتي بيري. أما The Top 5 Male Artists ل 2014 بالمرتبة الخامسة سام سميث، بالمرتبة الرابعة لوك براين، بالمرتبة الثالثة أمانام، وبالمرتبة الثانية فارل ويليامز، أما المرتبة الأولى جاستن تيمبرليك. هلا رح ننتقل لمورير سيرسان مع داليدا. Choisis plutôt un soir de gala si tu veux danser avec moi. Ma vie a brûlé sous trop de lumière. Je ne peux pas partir dans l'ombre. Moi je veux mourir. The best five songs of 2014 nominees هنّي Shake It Off لتايلور سويفت, Take Me to Church, Hozier, All About That Bass, Megan Trainor,
All of Me John Legend, Happy فارل ويليامز وكاونتينج ستارز للوان ريبوبليك. طبعا هودي النومينيز يلي اختارناهم بام تي في الايف. الاسبوع الجاي الاوفيشال ريزلت بتكون صارت معنا، اكيد رح نطلعكم عليها. هلا رح ناخذ بريك ومن بعدها مسيو غورميه.